اروح نعطيكم التالية تاع برونو روتايو. غادي تقولوا لي بصح هو خرج من الحكومة، اما لا هو غايب وصوالحه والقرار تاعه مازالوا حاضرين. تبعني فهمك واش كاين. معكم سامي كونسلتين كيما العادة، يجيب لكم المعلومة في وقتها. اخبار رسمية، le journal تاع Le Monde هو اللي publia هاد l'article de presse تاع Le Monde، جريدة Le Monde، شكون فيكم ما يعرفهاش؟ يحكي على زوج تاع les arrêtés سنياهم l'ancien ministre de l'Intérieur برونو روتايو يومين قبل ما يخرج من الحكومة. هاد les arrêtés يفيكسيو les modalités تاع le nouveau examen civique اللي يندار للناس اللي يطلبوا الجنسية الفرنسية ولا يطلبوا le titre de séjour pluriannuel ولا ال titre de séjour تاع 10 سنين. وهاد l'examen écrit اللي la durée تاعه ما تفوتش 3 quarts d'heure، يعني 45 دقيقة، هو جاي في شكل QCM تاع 40 سؤال، 40 questions، ولازم le taux de réussite يكون 80% فما فوق. كيما قال هو، هاد ال QCM pour vérifier la connaissance تاع les étrangers ب la culture française، l'histoire تاع la France وبتاع le mode de vie social و la société française. هذا ال QCM يدخل حيز التنفيذ le 1 جونفي 2026. حتى واحد ما يجي يقول لي كان كاين ومنا، non، هذه حاجة جديده. QCM تاع 40 questions اتسنيا l'arrêté، قلت لكم عنده يومين. دوك نجيب لكم الجريدة الرسمية ونخلي لكم في la fin تاع la vidéo l'article complet. كات يقولوا باذن الله. السلام عليكم.